I want to thank President Trump for his strong statement yesterday about the need for Hamas to release the hostages, the responsibility of Hamas, and this adds another force to our continuing effort to release all the hostages. Thank you, President Trump.
احنا دفعنا الثمن أثمان في أموالنا وفي أرواحنا وفي أولادنا وفي حياتنا ومستقبلنا، وماضينا كله مسح. حضرنا الحين زي ما أنت شايف كيف عايشين. يعني شو بده ترامب يساوي أكثر من هيك؟ بعدين احنا مع انه يصير صفقة والأسرى يتسلموا وأسرانا يروحوا وتصير صفقة والناس تروح لبيوتها. احنا مع انه يصير حل وتنتهي الحرب هذه. احنا استنينا إدارة ترامب تيجي وتمسك الحكم حتى تنتهي الحرب على ايدين هذه الإدارة، لأنه الإدارة السابقة لها سنة ماسكة في الحكم والحرب والمجازر شغالة. وانت عارف أمريكا لما بدها تحل إشي في العالم كله بتقدر تحل. احنا بنطالب الإدارة الحالية اللي بدها تمسك إدارة ترامب ما تكونش كالإدارة السابقة. الإدارة الحالية اللي بدها تيجي اللي هي إدارة ترامب توقف هذه الحرب وتنهي هذه المأساة. تصريحات ترامب هذه ما حدا بيوافق عليها لأنها مش معقولة نهائيا. احنا بدنا هدنة دائمة، وقف اطلاق نار نهائي. بدنا الأمان التام، نعيش بأمان. لو عشنا بخيمة بس نعيش بأمان. صورنا الأشعار هذا. جاءت تصريحات ترامب بالأمس بتشكل صدمة جديدة لنا هنا في قطاع غزة، وكنا نتأمل أن تكون الإدارة الجديدة تحمل معها وفي طياتها انفراج وحل لما يجري هنا في قطاع غزة من خلال وقف العدوان وإنهاء أشهر الحرب المقيتة التي دمرت كل شيء هنا في قطاع غزة. ولكن على ما يبدو أن الإدارة الأمريكية جاءت متساوقة تماما مع الإدارة الإسرائيلية ومع بنيامين نتنياهو تحديدا، وأن هناك مزيد من الإجراءات العقابية على ما يبدو ستنتظر قطاع غزة في ظل هذه الإدارة الجديدة. أجت فيا يعني